في ال plat ولا في السنيوه. جيبوا صفار البيض وديروا له شوية نسكافيه نديروها، ويقعد لكم الاختيار بتذوقوها من الفوق، ديروا سانوج ولا زيتون ولا انا الحق ما كانش عندي ما درتش. هنا راهي طابت، راني جبدتها بصحتكم. والله يجي شابه، شوفوا كي دايرة من الداخل رقيقه وخفيفة مش معجنه، والله هايلة. نتمنى تسيوها ونخليكم سلام. واللي مش مشتركة في القناة تشترك، ونتمنى تدعموني في القناة تاعي. سلام.